يا خوتي، السلام عليكم، السلام عليكم خوتي خواتاتي. اليوم غندير لكم واحد test ride ديال النيترو ايروكس، هما اللي يعرف ايروكس، موديل 2013. تبارك الله، standard باقا نقية، standard كاملة، شي حاجة ما فيها كيتش. piquet فيها piquet كبير، piquet صغير، ماكينة باقا نقية تبارك الله. سينيالات، شاكمة standard، كلشي فيها standard تبارك الله. البومبا حاجة وحده، البومبا اللي فيها مغيره، ما فيهاش هاد البومبا ديال الاصلية مغيره، لا غير انايا ندير لها بومبا ديال مرسيدس ديال الاخرانيه. نجربوا نسمعكم الصوت ديالو. ال compteur انا عندي طايح شويه، عندي طايح ال compteur، طايح هابط. فيه البوله ديال الزيت، البوله ديال الضوء، وشنو هادي تاني، البوله ديال السينيالات، البوله السخونيه كتشعل هنايا. فيه باش démarrer، فيه ال démarrage électrique وال manuel. بالنسبة لل électrique راك كتشد ال frein، كتشد ال frein بحال هكا، ال frein اللوراني، ومن بعد تورك على électrique. ضربوا فيه شي دويره. دوب ال signal. كما تشوفوا ال départ مزيان. بالنسبة للرويضه لان بتعرف الماكينة حارة، فهمتي؟ ايوا هادشي على مكان. والثمن كان كيبغى الثمن ديالو راه fixe 9500.